زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى. الحلقة الثامنة: ولادة النبي صلى الله عليه وسلم في سياقها التاريخي. بسم الله الرحمن الرحيم. كان العالم يعيش في ظلمات متراكمة، حضارات تتصارع وأمم تنتظر، كلهم يبحثون عن الخلاص. كيف كانت حالهم قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم؟ في ذلك الزمن كانت القوة موزعة بين إمبراطوريتين عظيمتين. الروم يحكمون بلاد الشام ومصر وأجزاء من أوروبا، يدعون اتباع المسيح عليه السلام، لكنهم حرفوا دينه، خاصة بعد مجمع نيقية، حيث عمموا عقيدة التثليث وعبادة الصلبان. الفرس يسيطرون على العراق وبلاد فارس، يعبدون النار ويؤمنون بصراع بين إله للنور وإله للظلام، ويرفضون التوحيد. اليهود كانوا ينتظرون نبيا، لكنهم كفروا بعيسى من قبله وحرفوا التوراة، وظنوا أنه سيخرج من بني إسرائيل ليعيد لهم مجدهم الضائع. النصارى بقيت منهم فئة موحدة قليلة تنتظر النبي الذي بشر به عيسى عليه السلام، ومبشرا برسول يأتي من بعده اسمه أحمد. سورة الصف. أما العرب فكانوا في جهل عظيم، يعيشون في قبائل متفرقة يحكمهم التعصب القبلي، وكانوا قبل ذلك على ملة إبراهيم عليه السلام، لكنهم انحرفوا وعبدوا الأصنام بعدما جلب عمرو بن لحي الأصنام من الشام. رؤيا بخت نصر ونبوءة دانييل. قبل ولادة النبي صلى الله عليه وسلم بمئات السنين، رأى الملك البابلي بخت نصر رؤيا عظيمة: تمثال ضخم، رأسه من الذهب وصدره من الفضة وبطنه من النحاس وساقاه من الحديد، لكن فجأة جاءت صخرة من السماء فضربت التمثال فانهار كله. فسرها النبي دانييل عليه السلام بأن التمثال يمثل ملك بخت نصر وحال مملكته من بعده، وأن الصخرة التي تهدمها هي دولة آخر الأنبياء التي ستبيد الجاهلية وتقيم دين الله في الأرض. انتظار النبي صلى الله عليه وسلم عبر القرون. زيد بن عمرو بن نفيل كان يبحث عن دين إبراهيم ورفض عبادة الأصنام، وكان يقول لقريش: يا معشر قريش، والله ما منكم على دين إبراهيم غيري. أخبره أهل الكتاب ببعثة نبي آخر الزمان، فكان يترقب خروجه. سلمان الفارسي كان يتنقل بين الكنائس يسأل عن الدين الحق، حتى هداه الله إلى الجزيرة العربية، وتحديدا يثرب، دار هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. اليهود في يثرب كانوا يخبرون الأوس والخزرج أنه سيبعث نبي في جزيرة العرب، وكانوا يقولون لهم: إن نبينا الآن مبعثه قد أظل زمانه يقتلكم قتل عاد وإرم. لكن حين بعث من العرب كفروا به حسدا. إن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم، عربهم وعجمهم، إلا بقايا من أهل الكتاب. وكانت البشرية تنتظر النبي الخاتم، فمتى سيأتي الوحي؟ في عام 570 ميلادي كان العالم في ظلام، ولكن النور كان يقترب. رأت آمنة بنت وهب حين حملت به نورا خرج منها أضاء قصور الشام، وكأن الكون كله يبشر بمولد نبي آخر الزمان. وفي نفس العام أراد أبرهة الحبشي هدم الكعبة،
فقاد جيشا ضخما ومعه فيل عظيم، لكن الله أرسل عليه طير نبابيل رمتهم بحجارة من سجيل فأهلكهم الله تماما. وسمي هذا العام بعام الفيل، وكان العام الذي ولد فيه محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ولد يتيما، فقد توفي أبوه قبل أن يولد، وأرضعته حليمة السعدية، فنزلت البركة في بيتها ورأت الخير في مالها. في سن الرابعة جاءه جبريل عليه السلام فشق صدره وأخرج قطعة سوداء وقال: هذا حظ الشيطان منك، ثم غسل قلبه بماء زمزم وشهده الصبيان فأخبروا مرضعته. عندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 12 سنة سافر مع عمه إلى الشام في رحلة تجارية، وهناك التقى بالراهب بحيرة. رآه الراهب وتفحصه وسأله عن أمور، ثم قال لعمه: ارجع به إلى مكة، فوالله إن رأته اليهود ليقتلنه، هذا نبي آخر الزمان. رعى النبي صلى الله عليه وسلم الغنم لأهل مكة بأجر، وقال: ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. خرج تاجرا بمال خديجة رضي الله عنها، فرأت صدقه وأمانته، وبارك الله له في تجارته، وعادت القافلة بأرباح مضاعفة. أعجبت بأخلاقه فعرضت عليه الزواج فتزوجها، وكانت خير سند له في بداية الدعوة. في سن 40 كان النبي صلى الله عليه وسلم يختلي في غار حراء يتعبد ويتأمل في خلق الله، وكان يرى الرؤيا الصادقة فتتحقق كفلق الصبح. وفي لحظة عظيمة من التاريخ جاءه جبريل عليه السلام وقال له: اقرأ. فقال النبي: ما أنا بقارئ. فضمه جبريل 3 مرات وقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق. كانت هذه اللحظة هي بداية الرسالة وبداية النور الذي سيغير وجه الأرض. الحلقة القادمة بداية الدعوة في مكة والصراع مع قريش، كيف بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة في مكة، كيف عارضته قريش وحاولت إيقافه، كيف كانت الهجرة إلى الحبشة. تابعونا الحلقة القادمة من تاريخ الأمة من البداية إلى النهاية، والسلام عليكم ورحمة الله.